عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل. كالعادة لاجونس ليدرز ايموبيليي تجيب لكم افير جديدة. دونك اليوم عندنا اس بلس 3 موجود في ريزيدونس بيان غاردي اي سيكوريزي. نلقاوها في شطرانة 2. لومبلاسمون نتاعها ماهوش بعيد على دونك لا روت برينسيبال، ونلقاو في الصالون في الاس بلس 3 نتاعنا صالون سباسيو بالكدا بالكدا، معاه دونك سويت بارونتال و دو شامبر كوشي، ومعاهم كويزين بيان ايكيبي، سال دو بور انفيتي. دونك حاجة مزيانة برشا، ومعاهم مع هذا الكل فما تيراس وبلاس باركينغ في السوسول. دونك كيما قلت لكم الصالون نلقاوه سباسيو بالكدا. نحن نحكيو على سوبرفيسي دونك توتال دو 156 متر كاري. احنا توا في الصالون. دونك اول حاجه نلاحظوا اللي الكارلاج نتاعنا ماربر دو لامبورتاسيون اون بلون، ونلقاو الصف نتاعنا ديكوري بار دي سبوت اي كاش لوميير. وعندنا من هوني دونك بورت كوليسونت بورت فينيتر تعدينا التيراس كيما قاعدين تشوفوا. عندنا من هوني زاده فينيتر كبيره بالكدا بالكدا بور لايراسيون ولا ليكليراج اي تو لورينتاسيون مزيانه على الاخر، نلقاوها شرقي. وعندنا ستور الكتريك الومنيوم اون بلون، وزاده نلقاو الصالون تاعنا ايكيبي بار ان كليماتيسور، وعندنا شوفاج سنترال والانستالاسيون تاع التلفزيون. نتعداو من الصالون للسال دو بور انفيتي. دونك كيما قاعدين نشوفوا السال دو تاعنا مزيانه برشا، زاويه بالكدا بويسكو لا كومبينيزون دي كولور هكايا نلقاوها في البيج. عندنا فينيتر صغيرونه غاديك للايراسيون سانيتير انكاستري ان فاسك بلون واليمون اون بوا. وهكا باش نتعداو للكويزين. الكويزين نتاعنا اللي هي بيان ايكيبي فيها كل شيء. دونك نلقاو من هوني الاوت نتاعنا بلاكا فو، نلقاو يافي بلوزيور تيروار كيما قاعدين تشوفوا. دونك ميم حتى هكا ستيل هذايا موجود ايغوتوار، حاجه مزيانه برشا. عندنا الكارلاج نتاعنا غري دون لا ماس ايفي باركي كولور كريز، وعندنا المور هذيا ديكوراتيف كيف كيف دونك غري دون لا ماس. الانستالاسيون تاع التي في غاديكا، شوفاج سنترال موجود، والستاف نتاعنا ايكيبي بار دي سبوت. وعندنا من هوني دونك بورت صغيرونه قلنا الومنيوم بلون. تخرجنا السيشوار نجمو بون نستغلوه كيما قلت نقول لكم ديما دونك نغسلوا فيه الحوايج نتاعنا ونحطوا فيه الحاجات اللي نستحقوا. نتعداو للبارتي نوي توا مع بعضنا اللي نلقاوها سيباري بورت كيما هكا البوا، نلقاوها شين حاجه لوكس برشا ديكوري. ونلقاو توا الشومبر الاولانيه نلقاوها سباسيوس بالكدا بالكدا. الكارلاج دونك ماربر تيلا سيليكس حاجه دونك مزيانه برشا ولوكس. ونلقاو من هوني دريسينغ بورت كوليسونت، يافي دي تيروار حاجه تحفنا للورغانيزاسيون تاع الباش نتاعنا اي تو. ونلقاو الشومبر نتاعنا ايكيبي بار شوفاج سنترال وكليماتيزور. وعندنا من هوني فينيتر كبيره بالكدا دونك تحل على التيراس نتاع الصالون اللي كنت نحكي لكم عليها قبيله. حاجه مزيانه بالحق، الومنيوم اون بلون ستور الكتريك. دونك هذه الشومبر الاولى نتاعنا. وباش نتعداو للسويت بارونتال. توا نجيو للسويت بارونتال اللي اول ما ندخلوا على اليسار نلقاو دريسينغ كبير على كبر الحيط، بورت كوليسونت، ميروار زاده كبيره برشا. عندنا بوكو دونك دي تيتاج اي تيروار بور لورغانيزاسيون كيما قاعدين تشوفوا. عندنا من غادي زاده وين نعلقوا كولور مزيانه ستاندينغ حلو. وتوا باش نخليكم تشوفوا السال دو اللي نلقاوها دونك مزيانه برشا غري دون لا ماس كولور بيج ايفي باركي. عندنا زاده الكابين دو دوش من غاديكا ان فاسك بلون، فينيتر صغيره بور لايراسيون واليمون اون بوا. دونك من هوني نجيو للشامبر نلقاوها سباسيوز. الكارلاج نلقاوها ايفي باركي كولور مارون. وعندنا فينيتر كبيره كيما قاعدين تشوفوا الومنيوم اون بلون ستور الكتريك. نلقاو زاد الشامبر نتاعنا ايكيبي بار ان شوفاج سنترال اي دونك كليماتيزور. وعندنا ستاف نتاعنا ديكوريت بار دي سبوت. وهكا نجيو للشامبر الاخرانيه نتاعنا نلقاوها دونك سباسيوز، نجمو نعملوها شامبر اونفون. دونك الشامبر نتاعنا الكارلاج نلقاوه ماربر تيلا سيليكس. نلقاو دريسينغ زاده كيما قاعدين تشوفوا، بورت كوليسونت واسعه بالكدا. وعندنا فينيتر من غاديكا. دونك نلقاو زاده شوفاج سنترال وكليماتيزور انستالي، ستاف ديكوري، حاجه مزيانه برشا.
وتوا احنا نجيو للسال دو بان نتاعنا كومونيكونت لي شامبر الكل. دونك السال دو بان نلقاوها سباسيوس بالكدا فيها دونك بنوار فاسكو بلون اليمون ليلي فوالا وين نجمو نحطو اللي نسحقوه ميغوار. عندنا ميم دونك السانيتير نتاعنا اوركستري ايكيبي بار ان شوفاج سنترال. نلقاو الماربر الكل دونك دو لامبورتاسيون ماربر بلون، حاجه مزيانه برشا. وهكا نكونوا كملنا الفيزيت نتاعنا. دونك انا متاكده اللي باش يعجبكم برشا الاس بلس 3 نتاعنا اليوم، على خاطر كل شيء فيه دو لوكس دو لامبورتاسيون ايكيبي من مجاميع كما يقولوا. عندنا دونك حابين نفكركم في السوبرفيسي اللي نلقاوها 156 متر كاري، موجوده في شطرانه 2، حاجه مزيانه برشا في ريزيدونس بيان غاردي اي سيكوريزي. كلمونا نستناو تليفوناتكم، وتلقاونا ديما على لي ريزو سوسيو فيسبوك انستغرام يوتيوب ليدرز ايموبيليي، ومعنا نحنا انت تنجم تكون البروبريتير.